عبور، احنا تقابلنا قبل وحكينا على نقطة مهمة برشا، قلت انت ما صرحت فيها في حتى وسيلة اعلام، شنو اللي صار لعبد الرحمن بعبوره في مباراة الترجي الرياضي الجرجيسي ولا النادي الافريقي في موسم 2007 2008، وقت النادي الافريقي في صوره الفوز، وقت فاز في المباراة هذيك وتوج بالبطولة. عبد الرحمن بعبوره قدم شوط اول ممتاز، ثم بين الشوطين بعبوره رغم الفورمة الكبيرة ما لقيناش في الشوط الثاني. برشا قالوا وقت على حكاية الطرابلسيه ما خلاوش بعبوره ينزل في الشوط الثاني، كان توضح لنا انت. والله ما صار حتى شيء، بالعكس ما فما لا طرابلسيه لا حتى حد. برشا ناس تتأول في الامور وتتكبر فيها، صار عادي ضغط عادي كما اي ماتش باش يصير شيء ضغط من الجمهور مسؤولين الفريق المحلي، معناها ما صار حتى شيء، بالعكس ال club هزتها عن جداره، ونعاود نعاودها مرة اخرى هزتها عن جداره. وراهو كي خرج بعبوره خرج مضروب، ما ضربني حتى واحد بالبرة، خرج مضروب في الماتش، والله لا صار حتى شيء، ونعاودها مرة اخرى ال club راه هزتها عن جداره. باهي، علاش ما وضحتش انت الوقت هذاك؟ وقتها حتى كان عمك علي بعبوره قال انه وقتها صارت سيناريوهات وما حبش يوضح اكثر، لكن كان يرمز اللي وقتها صارت يعني لقطة نتاع نجم نقولوا طرابلسيه وحكايات من هذا القبيل. هذاك هو اللي حكاها عمي وقتها في القناة، معناتها القناة الخاصة، فهمت؟ حكاها وقتها وتفرجت عليه، كلامه صحيح، معناها كيفاش قال دخل هو فيها وقال معناتها لازمني نخرج، دخل خاطر كثير الضغط. اما حكاية طرابلسيه واحد ما فهمناش، هو كلام حكاية مرة فاتت في التلفزة، قال لي اتصل بالطبيب وقال له لازمك تخرج، صحيح صار هكاك وخرجت باش باقل ما مشاكل، فهمت؟ باش فما شكون دخلنا ال vestiaire وحد يعمل لنا يكذب، ما فما حكي ما فما حتى شيء، بالعكس كل شيء تعدى لاباس وكيما اي ماتش، ومبروك الفريق مرة اخرى، وحاجه تعدت، هذه حاجة تعدت، فهمت؟ لا على خاطر انت حتى وقت اللي حكينا في ال coulisses قلت لي ما وضحتهاش. والله لعبت مع النادي، لعبت ضد النادي الافريقي معناتها في ال6 شهور اللي رجعت مع جرجيس، وصار كان الخير، وراهو اصحابي راهو الجمهور معناتها الهيئة نتاع ال club، ونمشي لل parc مش مرة مش اثنين، راهو حاجة تعدت معناتها قديمة، واحد بحكم صغر سنة، واحد صارت فيه شيء حاجات هيك وقت صغير معناتها 21 سنة ولا 20 سنة، تو c'est معناها حاجة تعدت معناتها عندها 7 سنين ولا اكثر. واضح. c'est معناها. Oxygène.